السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد، طريقة عمل الصلصة بنوع جديد وشكل جديد وطريقة جديدة خالص غير الطريقة اللي احنا بنعملها كل مرة. فيلا بينا نشوف الطريقة عاملة ازاي ويلا. اول حاجة كده يا جماعة بنجيب 15 كيلو طماطم زي ما انتوا شايفين كده. احنا هنعمل 15 كيلو طماطم زي ما انتوا كده شايفين يا جماعة. الطماطم كويسة وجامدة كده ومش مهرية ولا حاجة. بنقطعها ونضربها في الخلاط زي ما انتوا شايفين كده. اهم حاجة نضربها كويس عشان خاطر البذر بتاع الطماطم ما يبقاش باين معانا في الصلصة. نضربها ضربة كويسة زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما نروح ضربنا نروح نجيب معلقتين توم مفروم زي ما انتوا كده حطيناها ني في ني. لسه احنا الصلصة ما حطيناهاش على النار. نحط معلقتين توم مفروم كبار، انا بحط نص في نص عشان البطرمان عندي صغير فمش شايل المعلقة الكبيرة، فبمقدار معلقتين كبار بتوع رز بنعبيهم توم مفروم قبل ما نرفع الصلصة على النار. بعد ما حطيناهم كده يا جماعة زي ما انتوا شايفين بنروح بعد كده عاملين ايه، حاطين مولعين النار بتاعتنا ونولعها على نار هادية زي ما انتوا شايفين. تخليها على نار هادية وسط عشان خاطر الصلصة بتاخد نار كتير، وفي نفس الوقت ما ينفعش النار تبقى عالية عليها عشان خاطر الصلصة ما تلزقش في الحلة معاك وتشيط معاك وتعمل ريحة. زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة هنسيبها على النار هي والثوم ني في ني طبعا. ونروح بعد كده جايبين عليها يا جماعة نحط عليها كوب من السكر. طبعا الكوباية دي زي ما انتوا شايفين 50 يا جماعة، بنعبيها الا ربعها سكر. سكر عالي من بتاعنا بتاع الشاي هنحطها على الصلصة عشان تعمل معانا التست زي ما احنا عارفين. وطبعا اي ست بيت او اي صاحب محل هيشوف الفيديو هيفهم انا بحط سكر ليه. زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة هنسيبها. ومع العلم الصلصة دي تنفع لأي حاجة في البيت. هنجيب الصلصة الخام بتاعتنا زي ما انتوا شايفين، ماركة اسمها مليكة، نوع كويس وفي نفس الوقت رخيص وجودة كويسة. العلبة زي ما انتوا شايفين بتتراوح من 2 ل 2.5 كيلو زي ما انتوا شايفين. طبعا ايه بنحطها على الصلصة. التوابل بتاعتنا توم مفروم، توم بودر وريحان بودر وبصل بودر، كمون، فلفل اسود والكزبرة الناعمة والزعتر بتاعنا. طبعا زي ما انتوا شايفين كل حاجة عندنا بودر مطحونة. نروح بعد كده نجيب الصلصة بتاعتنا بعد ما خلينا الصلصة بقت بتاع ساعة على النار تغلي لوحديها من غير الصلصة الخام اللي هي الطماطم أصلا تغلي لوحديها. فضينا العلبة بتاعتنا وبنقلبها حلو عشان يندمج الخليط مع بعضه هما الاتنين وهي على نار هادية يا جماعة. نركز على نار هادية مش عالية. زي ما انتوا شايفين الصلصة عاملة ازاي. وبعد كده نحط التوابل بتاعتنا معاها على النار زي ما احنا شايفين. صلصة يا جماعة تعجبكم أوي والله، جربوها وهتشوفوها. واظن اي حد صاحب مطعم ولا ست بيت هتفهم اللي انا بقوله. ده كوباية كاتشب اللي احنا عارفينه، كاتشب بتاع المحلات العادي، هنفضيه عليها. هقول لكم ليه يا جماعة. وده برضو كوباية باربيكيو، برضو هنجيب نص كوباية باربيكيو تاني هنحطها عليها. دي يا جماعة بتعلي التست بتاع الصلصة. الباربيكيو والكاتشب مش موجود يا جماعة خلاص، مش موجود خلاص يا جماعة. زي ما قلت اي ست بيت او اي صاحب محل لو عمل الصلصة دي مش هيندم والله. طبعا الملح على حسب ما هو محتاج الملح قد ايه بتحطه. طبعا انا بحط الملح المناسب، بعد كده بقلب وبدوق وبشوف محتاج ملح تاني ولا كده تمام معانا. الملح طبعا على حسب الكمية وحسب لما تدوق تشوف الصلصة وصلت معاك لإيه. زي ما انتوا شايفين كده، شايفين الصلصة بقت ازاي يا جماعة. بعد كده هنغطيها يا جماعة ونسيبها على نار هادية لمدة ساعة كمان. دلوقتي احنا ورينا لكم طريقة عمل الصلصة ازاي، ووريناها لكم بطريقة سهلة ويعني بتكلفة من الصفر زي ما بيقولوا. فأتمنى لو كنتوا تجربوها وتشوفوها وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات وتابعوني عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.